الله الرحمن الرحيم. الله أنت إليك المصطفى ورسولك المصطفى أمينك على وحي السماء طاهر قلوبنا من كل واسم وعيدنا عن مشاهدتك ومحبتك أمينك على سنة الجماعة وشوقي إلى لقائك على الجلال والإكرام. اللهم يسر أمورنا فرج قلوبنا واكشف غمومنا واغفر ذنوبنا واقضي بأمورنا وأصلح أحوالنا وأولادنا وبلادنا وأحفادنا يا ذا الجود والكرم يا قديم الإحسان ربنا تقبل منا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا وتب علينا واهدنا واصلنا واصلح شأننا وشأن المسلمين وانصرنا على القوم المفسدين وانصر سلطاننا سلطان المسلمين بحرمه من انزلت عليه سورة الفاتحة. الفاتحة.